وفي بيت أمجد كان أيهم طلب من السواق إن هو بعد ما يوصل ليان ودعاء يجي ياخده يودوه عند أمجد علشان من المتأكد إن أمجد ممكن يحلله المشكلة دي. كان عاوز يتكلم معاه عن الرسايل وإن هي ممكن تكون خانته، بس ما كانش عاوز يتكلم مع أي حد، كان عاوز يتكلم مع أمجد. وهنا أمجد قال له بتساؤل: قول لي يا أيهم، في إيه؟ بقالك كام يوم كده ملاحظ إنك مش كويس. أنا فعلا مش كويس يا أمجد، أنا خلاص دماغي هتنفجر من كتر التفكير. كان أيهم بيتكلم بتاعه، أما هنا تعجب أمجد وقال له: ليه؟ إيه اللي حصل؟ بص يا أمجد، أنا جاي دلوقتي علشان أحكي لك، لأني بثق فيك جدا وممكن تقول لي حاجة أنا مش شايفها تحل الموضوع. في إيه يا أيهم؟ أنت كده بتخضني وقلقتني كمان. بص يا أمجد، وقعد أيهم يخبر أمجد بكل اللي حصل معاه خلال الأسبوعين اللي عدوا، وخبره بمحاولة معرفة مين أصحاب الأرقام دي، بس مش عارف يتوصل ليهم. وخرج تليفون أيهم واداه ليه، وقعد أمجد يشوف المحادثات. أمجد بتفكير قال له: طب أنت بتتعامل مع ليليان إزاي؟ متجاهلها خالص، بمشي قبل ما تصحى وبروح لما بتنام، حتى لو اجتمعنا في مكان واحد ما بوجهلهاش أي كلمة خالص. طب أنت جبت الرسائل دي إزاي؟ لما كنت برجع أفتح الموبايل بلاقي رسائل جديدة، فكنت بصورهم وابعتهم لي. طب أنت ليه مش واجهتها بالرسائل دي؟ خايف فعلا تكون بتعمل كده ويطلع انضحك عليا مرتين، بس المرة دي هتكون أقوى من المرة اللي فاتت بكتير. كان أيهم بيتكلم بدموع وعياط وبكاء حارق من قلبه اللي وجعه. أما أمجد بمواساة قال له: خلاص يا أيهم ما تعملش في نفسك كده، بس أنا مش عارف، أنا لما بشوف ليليان لقيتها محترمة جدا وخجولة، ودايما حاطة عينيها في الأرض، ما بترفعهاش على أي حد. أكيد في حاجة غلط. مش عارف يا أمجد، مش عارف. طب هي شافت ياسر بعد ما اتجوزت؟ اه، ده حتى هي اجت وقالت لي لما كانت في المول هي ودعاء. طب هو كلمها ولا شافها ومشي؟ لا، قال لها انا مش هسيبك وانا بحبك وكلام من النوع ده. كان ايهم بيتكلم بهدوء وغضب في نفس الوقت. اما هنا امجد اتكلم بهدوء وقال: طب ما يمكن ده رقم ليه. طب لما هي عايزه تكلمه هتيجي تقولي ليه، وهتحكي لي كل اللي حصل معاها في المول ليه؟ كان امجد بيفكر بهدوء. اما ايهم قال بصدمه: انت ساكت ليه يا امجد؟ بفكر يا امجد، بفكر، بدخل كل اللي انت قلتهولي في دماغي علشان اعرف الاقي الحل. ماشي. قعد امجد ساكت جدا وقعد يفكر ازاي هيحل المسألة دي، ومرة واحدة وهو بيفكر اتكلم بصوت عالي من غير قصد وقال: طب ما اتصل بأدهم ونجيب منه الرقم. ايوه، هو ده الحل. حل ايه؟ كان امجد بيتكلم بصدمة. اما ايهم قال باستغراب: نتصل بأدهم ونجيب منه الرقم. لعن أمجد نفسه بصوت منخفض لأن أيهم سمعه. كان عاوز يجيب هو الرقم بنفسه، وأيهم ما كانش يعرف، لأن لو أيهم عرف وطلع الرقم ده هينهار وهينتقم من الجميع. واتصل فعلا أيهم على أدهم، وأول ما رد أيهم قال له بهدوء: ألو، إزيك يا أدهم؟ أدهم بفرحة قال له: أخيرا يا أيهم باشا افتكرتني. رد أيهم بضحك وقال له: أيوة يا عم افتكرت. ضحك أدهم هو كمان وقال له: ماشي يا سيدي، بس ايه سبب المكالمة السعيدة دي؟ رد أيهم بخبث وقال: لا والله مش أنا اللي عايزك، ده أمجد هو اللي عايزك ومش معاه رقمك، فقلت له هتصل أنا عليك. وبعد كده ادى أيهم لأمجد التليفون اللي كان بيبصله بتعجب، واتكلم أمجد وقال بهدوء: ألو يا أدهم، ازيك يا أبو الأمجاد؟ أخيرا سمعنا صوتك، بس قولي ايه سر المكالمة السعيدة دي؟ معاك رقم ياسر يا أدهم؟ كان أمجد بيتكلم بهدوء. أدهم اتعجب وقال له: ياسر؟ ياسر مين؟ أمجد بنفس الهدوء قال له: الدكتور ياسر، زميلك في الكلية. أدهم فهم وقال له: قصدك ياسر اللي كان متقدم لليان؟ أمجد بهدوء: آه. لا والله، بس أقدر أجيبهولك، استناني بس 10 دقايق وهبعتهولك. ماشي يا أدهم، شكرا، سلام. قفل التليفون أمجد. وهنا أيهم بصله بتساؤل وقال له: قالك إيه؟ 10 دقايق وهيبعته. تمام.
وبعد مرور 10 دقايق وجد أيهم رسالة، والرسالة دي كانت من أدهم، وكان فيها الرقم، وبخبره إن ده رقمه الخاص، لأنه اتصل على والدته تديه رقم، لأن الرقم التاني غير متاح. اتسرب الشك في قلب أيهم إن يكون الرقم هو نفس الرقم، وادى لأمجد التليفون، واتصل على واحد من أصدقائه واداله الرقم علشان يعرف هوية الرقم. وبعد دقايق وبعد مرور بعض دقايق اتصل الراجل بأمجد وخبره إن الرقم لشخص اسمه ياسر أحمد عبد الحق. بلع أمجد ريقه، فهو ياسر بحق. وقفل أمجد التليفون وبص لأيهم بخوف. فهم أيهم من نظراته إنه لا ياسر، غير الدم في عروقه واتعصب. وهنا حاول أمجد إنه يهدي أيهم وقال له: اهدى بس يا أيهم، يمكن يكون في حاجة حصلت. في حاجة اللي تكون حصلت يا أمجد؟ فهمني. الهانم بيتكلموا وعمالين يحبوا في بعض. ليه عملت فيا كده؟ ليه؟ ده أنا كنت حبيتها وقلت لها إن أنا بحبها، حتى هي كمان اعترفت لي. طب ليه كدبت عليا؟ ليه؟ بس خلاص، والله لا هوريها، وهرجعها عند عمها واخليهم يقتلوها ويخلصوا منها. يا عم اهدى بقى، في ايه؟ طب ما يمكن تكون فعلا مظلومة، ما انت بتقول ان تليفونها من غير كلمة سر. يمكن حد من الأصل هو اللي اتفق مع ياسر وعمل كده. ما تبقاش متسرع يا ايها، علشان لو خسرتها هتخسرها للأبد. ماشي يا أمجد، أنا مش هعمل حاجة غير لما أتأكد من كل حاجة. بس لو طلع اللي في دماغي صح، ما تحاولش تتدخل ما بيننا علشان ما تنضرش انت. كان أيهم بيتكلم بتفكير، أما أمجد قعد يفكر بحزن على حال صاحبه. ومرة واحدة قال بتفكير: وريني كده الرسائل يا أيهم. أيهم فعلا اداله التليفون وقعد يبص لوقت طويل في الرسائل، وفضل يقرا في الرسائل ويجي الأول رسائل في اليوم الأولاني بعد وصولهم من شرم. وهنا أمجد استغرب وسأل أيهم بعد ما اداله التليفون وقال له: انت كنت فين في اليوم ده من الساعة 8 لحد الساعة 10؟ كنت فين؟ كنت مع الهانم، بعترف لها بحبي. أيهم كان بيتكلم بسخرية، أما أمجد قال له بغضب وصراخ: أيهم اتكلم عدل عنها، بدل ما كنت تقعد تشك فيها قوي كده. كنت ركز شوية في الرسايل وانت تعرف ان هي مظلومة. مظلومة؟ مظلومة قوي. ايوه مظلومة يا ايهم باشا، والمرة دي ما تعملش نفسك الضحية والمظلوم، لان المرة دي انت ظالم يا ايهم، فاهم؟ ظالم. ايهم بتعجب وسخرية قال له: محموق علشان ما بحبش اشوف حد يغلط واسكت يا ايهم بيه. كان امجد بيتكلم بسخرية على ايهم، اما ايهم متعجب وقال له: ويا ترى بقى انا غلط في ايه؟ انا هقول لك يا ايهم بيه. كان لسه امجد هيتكلم، بس هنا قطع صوت تليفون ايهم اللي رن، وكان برقم باباه. رد ايهم بهدوء وقال: الو. عثمان بحدة خفيفة عليه: ايوه يا ايهم، انت فين؟ ايهم متعجب وقال له: انا عند امجد، في حاجة ولا ايه؟ رد عليه والده بحدة خفيفة وقال له: لا ابدا، عايزة اشوف ابني فين اللي ما كنتش بشوفه. تعالى دلوقتي اهو، انا عايزك يا ايهم. حاضر يا بابا، انا جاي اهو. في حاجة ولا ايه؟ مفيش، بابا عايزني في موضوع مهم، نبقى نكمل كلامنا بعدين، سلام. ومشي أيهم بسرعة من غير ما يستنى أمجد اللي كان عايزه. وهنا أمجد قال بصوت عالي: يا أيهم استنى بس، ربنا يستر وما يعملش حاجة، أنا عارفه متخلف. دخل أيهم البيت ولقى والده قاعد. اتكلم بهدوء وقال له: في حاجة يا بابا؟ أنا عايز أعرف ابني مبقاش يقعد معانا هنا ليه، وسايب مراتك وسايب أختك وما بقتش بتشوفهم ليه؟ مشغول يا بابا. ما انت طول عمرك مشغول، ايه اللي جد يعني؟ ما انت كنت على طول معانا حتى وانت مشغول عن كده. معلش يا بابا، الشغل كتر اليومين دول، داخلين كذا صفقة، علشان كده ما بقيتش اجي كتير زي الاول. ويا ترى بقى هتتعشى معانا ولا زي كل يوم؟ هتعشى يا بابا. تمام كويس، استنى بقى لما اختك ومراتك يجوا علشان نتعشى كلنا سوا. حاضر يا بابا. وفي الوقت ده نزلت دعاء وهي حزينة، أما أيهم كان بيتكلم بعدم اهتمام، ما كانش عاوز يشوف ليليان. وهنا والدها قال لها بحنان: فين ليليان يا دعاء؟ مش عايزة تاكل يا بابا. كانت دعاء بتتكلم بحزن شديد، أما هنا والدها رد عليها بتأنيب لضميره وقال لها: خلاص سيبيها على راحتها. وبعد ما اتعشوا
أيهم لاحظ إن دعاء حزينة وإن هي ما كلتش وطلعت على طول على أوضتها. طلع وراها لقاها قاعدة على السرير بتعيط. راح يمتها وقعد يمتها بخوف وقال لها بكل خوف عليها: إيه يا دعاء، بتعيطي ليه يا حبيبتي؟ ليليان يا أيه، ليليان. عملت إيه؟ كان بيكلم أيهم بعدم لا مبالاة. وهنا دعاء حكت له كل اللي حصل في المول، وأيهم كان متعصب وإن هي سابته ومشيت علشان إن هي كانت تعبانة. وأيهم هنا اتعصب جدا، وإن هي إزاي تتجرأ وتصرخ على أميرته حتى لو بتموت مش مشكلة، المهم دعاء. وقال بغضب: تستهبل، زعقتلك؟ يا أيهم اهدى، أنا السبب. أيهم ما سمعش كلام دعاء، بس بيخرج من الأوضة يجري علشان يعرف هي ازاي تتجرأ ترفع صوته على أميرته وبنته. هي مش أخته بس، مش مشكلة تموت أو تعيا، المهم تعليش صوتها على دعاء. ودخل الأوضة بكل غضب وقال: ولحد هنا يا أحلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتي. تفتكروا معايا ايه اللي هيحصل لليان؟ وأيهم هيعمل فيها ايه؟ حتى ان هي أخته اللي غلطانة، بس رغم كده راح لليان. يا ترى هيعمل معاها ايه؟ ويا ترى حد هينهض لليان ولا لأ؟ ويا ترى دي النهاية بين أيهم ولليان ولا لأ؟ وأيهم بعد كده هيعرف الحقيقة وهيندم. مستنية رأيكم في التعليقات. أتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم، وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.